مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هاليوم كنت بالسوق، اشتريت شغلات اللي كنت محتاجتهم، فحبيت اشارككم بشغلات اللي اشتريتها، فابقوا وياي شوفوا الفيديو. شو تقولون؟ بيا چيس ابدي؟ خليني نبدي بهاي الچيس. اشتريت طبعا شغلات ملابس طلعات، واشتريت ملابس للبيت، فخلي سوا نبدي نشوف. خلي نبدي بهاي العلاقة، نشوف شنو بيها. طبعا اشتريت هاي ال tracksuit للبيت ب35,000. ال quality مالتها كلش عالية، كشكل كلون كلش عجبتني. فخلي نبدي بعد اشوفكم، نشوف العلاقة الثانية شنو بيها. العلاقة الثانية نفس الشي، tracksuit، كلون كلش عجبتني وكموديل همينة عجبتني. أخذتها من نفس المحل وسعرها نفس الشي، كانت ب35,000. الصراحة هو رادها ب38,000، لكن حسبها إليا ب35,000. تشوفون بالواقع لونها أحلى، تعجبني هيجي ألوان. خليني نبدي بعد. أول شي خلينا نكمل شغلات اللي تخص الملابس. فمريت من يم محل فشفت مخلي بلوزات حلوات وأسعارهم مناسبة. سعرهم كان كل بلوزة سعرها كانت ب10,000 دينار. كلش حلوة، كلش عجبتني. لونها بالواقع أحلى وحبيت التفاصيل اللي بيها. وهاي البلوزة الثانية كلون كموديل هم عجبتني، حسيتها فد شي simple نقدر نلبسها للدوام، للجامعة، للطلعات. حبيت اللون وحبيت الصوف مالتها همينة عجبتني. فهاي همينة أخذتها ب10,000 دينار، أخذتها من نفس المحل. هاي البلوزة همينة من نفس المحل، سعرها كانت 10,000 دينار. كلش حبيتها. عجبكم ذوقي أو لا؟ الصراحة أنا كلش عجبوني. وخلي نبدي بهاي الچيس نشوف شنو بيها. اشتريت هاي ال set الفرش، سعرها كانت 4,000 دينار. تشوفون جمالها كلش حلوة، كلش عجبتني ألوانهم. تشوفون، وأني من عشاق الفرش، وحتى الفرش مالتها ناعمة. شوفون الفرش مالتها ناعمة. هاي نقدر نستخدمها ال highlighter. أخليهم على الجنب حتى نكمل باقي واشتريت هاي سبراي للشعر، سعرها كانت 3,000 دينار. واشتريت مكيف من ماركة رسمي، طبعا أني من عشاق ماركة رسمي. أخذتها ب4,500 وتكفيني فترة كلش هواية. فأني كلش أحب ماركة رسمي، سواء الشامبو مالتهم أو المكيف مالتهم. نشوف بعد العلاقة شنو بيها. أخذت هاي المقص الرموش، سعرها كانت 2000 دينار. هاي القلادة سعرها كانت 1000 دينار، بس ما أعرف ليش هيجي صايرة بيها. المهم تبين عندكم كلش حلوة، عجبتني، كلش نازوكة. سعرها همينة كلش مناسبة ب1000 دينار. وبعد أشوف شنو أخذت. أخذت هدول الكلينسات، أخذت هاي مزيل صبغ الأظافر، سعرها كانت 1000 دينار، العادي ب500 والأصلي ب1000. وبعد أخذت معطر الجسم من ماركة مايسول، ريحتها كلش حلوة وسعرها كلش مناسبة، أخذتها ب5000 دينار. وآخر شي أخذت زيت الجوز الهند، طبعا أنا دائما أستخدم هاي النوعية من جوز الهند، سعرها كانت ب5000 دينار. هاي كانت كل مشترياتي، إن شاء الله تعجبكم الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك، أحبكم.